السلام عليكم ويوم جميل إن شاء الله. من بعد ما قدمنا 50 حلقة مختلفة في الأبواب وفي الأمثال الشعبية ديالها، بغيت نعمل واحد شليضة أو شي مستملحة على هاد 50 الأولى، وهي تقرير وهمي لأحد الاجتماعات داخل قبة بار الأمان. يعني تقرير وهمي على واحد اليوم دراسي، وهذا التقرير مركب من الأمثال الشعبية. وغادي نبداو غنقولوا نظم حزب خريق زلق بمجلس النواب بمقر بار الأمان يوم دراسي حول مشروع قانون طلعت تاكل الكرموس هبط من قالها لك. حضر هذا اللقاء الوزير اللي ما عارف ما يدير، وكذا نواب المنتمين للحزب بلا بينا ما يكون شيء وحنا هما كل شيء، وكذلك نواب حزب السلايسية ونواب حزب المنشار اللي تينطبق عليه عنوان هذا المشروع، ونواب حزب حنا مدابزين وجلاينا في الصلح. كما حضر هذا الاجتماع بعض الضيوف من المنتجع المدني اللي عندهم باع طويل في اكل الكرموس وتجفيفه وتقطيره وتعليبه وتصديره. وترأس هذا الاجتماع النائب المختمر مسخوط مراته ما تعرف وجهه من قفاته. وبعد الترحيب بالحضور وقراءة ديباجة المشروع خدا الكلمة أحد النواب الأستاذ طويل وخاوي بحال القراع السلاوي في إطار مخطط نظام، وقال السيد الرئيس كيخص تعرف بأن حنا أول من دافع وناضل على فكرة طلع تاكل الكرموس هبط من قالها لك، لأننا بكل تواضع إلا كان الحبق من يدنا سبق وإلا كان التفاح من يدنا فاح. قاطعوا رئيس الجلسة وقال له حنا مازال ما درنا في الطاجين ما يتحرق، ومنين نبداو مناقشة النص أنا دا كل واحد يقول ما عنده. أما الكلام اللي قلتيه فحتى حنا ما كنسعاوش عليكم اللفت، لكن مع الأسف كاين اللي واخا تقطع يديه ودليها اللي فيه شي صنعة ما تيخليها. خدا كلمة أحد الضيوف بلا إذن الرئيس رئيس الجلسة وقال له حنا جينا باش نفيد ونستافد، لكن الفقيه اللي كنا كنترجاو بركتو دخل الجامع بلغتو، وحنا حسبنا نخلاو فيها التمر الساعة جبرناها خربة فيها الزمر. وهو يجاوبو رئيس الجلسة بانفعال شديد: الشريف أولا ما عطيتكش الكلمة، ثانيا ما قدمتيش راسك باش نعرفوك، ثالثا أنا هو الرئيس وكيخصك تحترم نفسك لأن راك هنا غير ضيف، والضيف ما هو غير ضيف واخا يبقى الشتا وصيف. قام واحد النائم آخر من الضيوف وبدا يتكلم بلا إذن الرئيس كذلك، وقال له السي الرئيس الكلام اللي قال صاحبي أنا نتفق معاه، وكان نزيد على ما قال حنا حسابنا كرمة وفيها الكرموس، الساعة هي خربة وفيها الناموس. قاطعوا رئيس الجلسة بحدة على طريقته في الكلام وقال له السي الضيف خصك تعرف بأن الضيف إلا طول عطيه الظلام وقلت الكلام وإلا دوا كذبوا. والآن غادي نرجعوا للموضوع اللي حنا هنا من أجله، وهو طلع تاكل الكرموس هبط من قلالك. وغنعطي الكلمة الأول متدخل هو الحاج، هو الحاج اللي حج وزمزم وجا بلا محزم، وخصوصا أنه حافظ 60 وما كيعرفش الجامع فين. تقدم النائب وقال سيدي الرئيس الإخوة النواب المختمرين، هذه مناسبة مهمة ويجب أن نسجلها بمداد الفخر، كما يجب أن نشكركم على هذا التوقيت بالضبط لمناقشة هذا الموضوع الشائك. السيد الرئيس حنا ما متفقينش على هذا المشروع، وخصك تعرف ويعرف الجميع بأن هذا الموضوع إلا بقى على ما هو عليه غادي يصبح الجميع كيتكل على الدولة، لأن في هذا الإطار الفئة اللي كتستافد من هذا المشروع هي اللي كينطبق عليها سيريا النهار واجية العشية
والاجره في الدوله محشيه. وكيخص تعرفوا بان العربي الا عطيتيه شبل كيطلب لك دراع، والا عطيتيه دراع كيطلب لك مراح فين يتمتع، مراح فين يتمتع. واللي ولفتيه خبزك غير كيشوفك تاعيه، والحي اللي يتكل على الحي خصو الكي، واللي ولفتيه دارك غير كيشوف كيعيا. وفي الاخير السيد الرئيس اللي دهن بزيت السلطان كيصبح قرع وشكرا. رئيس الجلسه قال له شكرا على هذه المداخله القيمه واللي هي في الحقيقه كلها عبار وحكام. والان غنعطي الكلمه لممثل المعارضه، ممثله المعارضه الاستاذ اللي طبعه عوج غير بعد منه تفرج. خدا الكلمه عوج طبع وقال السيد الرئيس احنا متفقين مع اللي سبقونا في الكلام جمله وتفصيلا، لان المواطن في وقتنا الحالي غير عمر له الوطن كينسى الوطن، وغير عطيه في يديه ينسى والديه. وما تنساش السيد الرئيس ان بالفلوس على كل شيء تدوس، والفلوس كتغير النفوس، والذهب كيخسر الذهب. فلهذا يجب السيد الرئيس ان نشجع مثل هذه التشريعات لانها مهمه في وقتنا الحالي. وشكرا. رئيس الجلسه جاوبوا وخلوا الكلمه الان العضوة فريق الله يعميها شي صندوق الاستاذه عاتق باب القيسه اللي كتطلل على المريض وتواسي النفيسه. بدات الاستاذه مداخلتها وقالت هذا النص اللي كنناقشوا اليوم هو باطل من اساسه، لانه تيقول بصريح العباره طلع تاكل الكرموس اهبط من قالها لك، وبطلانه يتجلى في مخاطبته للرجل دون المراه، اي يقول اطلع وهبط. وهذا يتعارض مع مبدا المساواه والمناصفه اللي كناديو به ونموتوا من اجله، لانكم تنصف المظلوم ما يبقى اللي يلوم. فلو كان يقول المشرع مثلا طلعوا تاكلوا لقلنا انهم كيتكلموا بصيغه الجمع اي ذكور واناث. اما وهو على ما جاء عليه، خصوصا اذا علمنا ان كل من شارك في صياغته كانوا ذكور، نقول من هذا المنبر الا كان القاضي من خصومك غير هز رسومك. وهذه هي الحكمه وقلب الفهمه، لان اللي بغى يدير السياسه خصو يتحزم بالقيم والكياسه. وللاسف الشديد غير وصلت للكرسي نسيتو كل شيء. وفي هذا السياق نلاحظ ان اللي ما كان كيعرف ما يدير لا في الجنان ولا في الفدان رجع كيشرع في بار الامان. اما الا كان غير باللسان راح نحرسو لكم من افران حتى البركان ونزيدوكم تطوان والشاون ووزان. وحنا ما نبقاوش مكتوفي الايدي في هذه القضيه بالضبط، واللي ما عنده سيدو عنده لاله. وشكرا. جاوب رئيس الجلسه وقال كنحترم راي فريق الله يعميها شي صندوق. والان غادي نعطي الكلمه لاحد الضيوف من المنتجع المدني الاخ الجوع والنوع والبكا بلا دموع. تقدم المتدخل وقال السيد الرئيس بحكم انني امثل شريحه مهمه داخل المجتمع، وهذه الشريحه اللي كتقولوا عليها ذوي الاحتياجات الخاصه كتشوف راسها بانها لم يتم التفكير فيها خلال صياغه هذا المشروع. وببساطه حين نقول طلع تاكل الكرموس اهبط من قالها لك، يتضح ان المشروع اقصى هذه الفئه الذين هم خدام الدوله من الاستفاده من خيرات هذا البلد الحبيب. فيجب ان توضع الولوجيات في كل كرمه حتى يكون فيه طلوع والاكل سهل المنال، واما ان تقطع شجره الكرموس بالمره، لان الشجره اللي ما تضلل على اهلها القطع هو حلها. وهنا يجب ان نوضح اش تنفع التباخر والمرض من الداخل. فما نلاحظه مع كامل الاسف السيد الرئيس هو الدار ضاربونا وعبيد با يطردونا، لاننا حنا سبقناكم للدنيا وانتم سبقتونا للتحرميات. ومنين كنا كنسمعوكم كدويو قلنا هادو هما الناس، ومنين توليتوا امرنا جبرناكم امضى من الاموات. الله يجازيكم بخير. الا كان شي معقول في الصلاه يكون واش 3 في الكاس الله يحد الباس، وإلا جبرتونا حمير لا تركبوش علينا. وراه اللي ما قد يقول لا ما محسوب من الحواله. سيد الرئيس راه السيادي والسياد السيادي هما اللي يهزوا همي وهم ولادي. وغنكتفي بهذا القدر واحتفظ بحقي في الرد نهايه الجلسه.
هنا قال رئيس الجلسة: نريد أن نسمع رأي المنتجع المدني وأعطي الكلمة للمستدخل الأستاذ. بيناتكم بيضاوة الدابز بالحجر أو بالهراوة. تقدم المستدخل وقال: السيد الرئيس، للأسف الشديد حنا ديما كتجيبونا غير باش تاكلوا الثوم بفمنا وتاكلوا الشوك بفمنا، وكتعملوا معنا سياسات تشاور معاه ولا تعمل برأيه، وكتحسبونا بحال الخرصه ديال باب الدار، محسوبه من الدار وكتبات في الزنقه. المهم اللي غادي نقول لكم هو شربات من الزبيب، ولا قصد الله ما يخيب، ولا يحفر شي حفره لخال المؤمن يطيح فيها قريب. وللاسف مره اخرى غاب الراي لاهل الراي، ومشى الراي للتالفين. طلعوا الحمير مسرجين وبقاو الخيل واقفين. وبصراحه منين سمعناكم كدويو قلنا غادي توقفوا مع كل مجروح، وانتوما كنصبتونا كندفنتونا بالروح. وبسياستكم هادي تتخليو اللي ذبح وتقبطوا اللي صلخ. وبكل اسف رجع هاد الزمان معكوس، والزناطط ولاو ريوس. وفي اخر هاد الزمان حتى بوجعران كبر له الشان. وموقفنا من هذا الموضوع واضح، وهو: خلي اهل البلا في بلاهم، لا ترفد لا تحط معاهم، وإلا داهم الواد قول الله يكون معنا ومعاهم. وإلا جيتي تشوف نتوما هما سبب الفساد من ماها لماها، وكتقول الشعب هو اللي خلاها. وفي عوض ما تهتموا بمشاكل هاد الشعب المسكين، ديتيوها غير في الحصانه وفي التعويضات وفي التقاعد والتامين، لانكم باصواتنا ربيتوا الكتاف وغير وصلتوا رديتونا الجفاف. وهو يقاطع رئيس الجلسه وقال له: اسمع مولاي، راه كاين فرق كبير ما بين الصراحه والوقاحه، ويجب ان تعلم. اربط حمارك مع الحمير يتعلم الشهيق او النهيق او خرجان الطريق. وحنا اللي كنتاسفوا حيت كبرنا بالحمار ودرنا له شهره، اللجام من الذهب والصفايح من النقره. هرم طول الحرام ما بغى غير حلاسو. انتفض المستدخل من مكانه متوجه عند الرئيس، قال له: شنو كتقصد بهذا الكلام؟ وضح لي شنو نويتي، شنو باغي تقول؟ هو يجاوب الرئيس: إلا فاتك الكلام قل سمعت، وإلا فاتك الطعام قل شبعت. وتوجه للقاعة وقال: لقد توصلت بميساج على هاتفي النقال يأمرني برفع الجلسة وأن نأجل مناقشة الموضوع لوقت آخر. إذا رفعت الجلسة. المهم يا الخوت، هذه واحد المستملحة عملتها على بعض، يعني في جلسة وهمية، يعني لقاء وهمي. واللي بغيت نقول في نهاية هذه السلسلة الأولى اللي كانت متكونة من 50 حلقة هو أنني كنشكر كل من دار لي جيم أو عمل تعليق أو بارطاجا، لأنني كنت كنعتبر هذاك الشيء ديالكم كله بحال داك الجوق اللي كيكون في شي دار الفرح، وكيكون الجو مزيان وكتبقى الغرامه طيح عليه. فكنت كنكون سعيد حقيقه بالمشاهده ديالكم والعدد الكبير المشاهده صراحه اللي كان. فان شاء الله غادي انا كنهيئ سلسله اخرى اللي حتى هي يمكن تكون ب 50 40 30 حلقه، ما عرفت شنو هو، وتكون مغيره على الحلقات الاولين. والسلام عليكم، الى فرصه اخرى ان شاء الله.